أصوات الحيوانات للأطفال. أسد، نمر، فهد، ياغور، لبوة، تمساح، دب، حصان، حمار، جمل، ثعلب، ضبع، وحيد القرن، باندا، كلب، قطة، ذئب، شمبانجي، قرد، فرس النهر، خروف، خروف، حمار وحشي، ماعز،
غزال. كنغر. راكون. أرنب. قنفذ. سنجاب. كوالا. فأر. فيل. ضفدع. دولفين. سلحفاة. لقلق. حوت. نسر. صقر. بومة. دجاجة. طاووس. نعامة.
نحلة. ثعبان. هدهد. عصفور. ذبابة. وزة. فقمة. بطريق. ببغاء مكاو. ديك رومي. بطة.